أتوقع خسارة المغرب ضد أمريكا لأقل من 20 سنة في ربع كأس العالم، لأن ما وصل إليه المغرب يعتبر حظ فقط، وقوة منتخب أمريكا ستجعل المغرب تخسر في اللقاء، لذلك أتوقع فوز منتخب أمريكا على المغرب. مبروك علينا التأهل، مربع ذهبي يا جدكم، و3-1 مع امريكا اللي كتسلخ جميع الدول في هذه المنافسة هذه. ويوم يحطموا فينا، يوم يعيطوا على الفار، يوم يشوفوا في ديك الشاشة، ولكن الحمد لله النية المغربية ديما كتربح وهي اللي كتجيب النتيجة. ونتمناو ان هاد الشباب هادو ان شاء الله يبقاو تيوصلوا ل 2030، لانه راه المنتخب اللي شفنا في الجزائر ديال U17 راه ما وصلوش كاملين، ولكن المهم وصلوا واحد 3 ولا 4 اللعابه لهذا المنتخب. ومبروك علينا، فرحونا، يستاهلوا طيارات demi-finale. هنيئا لشباب المغاربة بعد الفوز ب 3-0، هنيئا هنيئا. مبروك.